Audio Jungle. Audio Jungle. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفيديو تاع اليوم ان شاء الله كما راكم تشوفوا، السيدة هذه عندها شيب، كانت دايرة marron لشعرها وهبطت لها شوية، حابة نغطي لها هذاك الشيب، يعني راح نوحدو لون الشعر. قبل كلش راح نقص لها شعرها، نعاود لها la coupe، نقلع لها هذوك les fourches parce que شعرها راه محروق كامل من تحت، ومن بعد راح نديرو لها la couleur. قبل كلش bien sûr راح نشمخ لها شعرها مليح، نشمخوه بالماء ولا نغسلوه. من بعد راح نسيباري بالخصله ونقص، راح ندير لها coupe curly. دائما نقول لكم الخصلة التحتانيه على حساب الطلب تاع الزبونه، على حساب الطول اللي تحبه الزبونه. درك راح نسيباري في الوسط كما راكم تشوفوا، نقسم في الوسط، نطلع يدي شوية، نحكم شوية من شعر تحتاني ونقص عليه باش تخرج لي la coupe مدرجة كما راكم تشوفوا. ما قلعت لهاش بزاف، حوالي 5 سنتيم. راكي تمقصي وراكي تشوفي كاش défaut تقصيه. البنات الشعر تعلموا ما تحفظوش parce que دائما فيه جديد كما قلت لكم، ماهيش حاجة تحفاظه هذه. دائما نبداو نسيبارو من تحت، نحكمو شوية من الشعر اللي كنا déjà قصيناه، نطلعو يدنا شوية ونقصو عليه. les coupes تقريبا عندهم نفس الطريقة في الخدمة، خصوصا coupe curly و coupe dégradée، تقريبا نفس الطريقة تاع القص. انا راني الفوق، راني قريب نكمل لها الشعر كامل. راكم تشوفوا شعرها هنا عندها الشيب القدام، يبان لكم راها عند la racine، مهوده la couleur وفيه الشيب. la couleur هذه دارتها تقريبا هي في 5 او 6 شهور. كما راكم تشوفوا لازم نكسلو الشعر مليح بال peigne à queue من بعد نقصو، ولازم الشعر يكون مشمخ مليح تاني. la même chose، نطلعو يدينا الفوق ونحكمو toujours من الشعر اللي كنا déjà قصيناه ونقصو عليه. البنات اللي اول مرة تدخل تشوف القناة تاعي نقول لكم مرحبا بكم، يعني المشتركات الجدد اللي دخلوا معايا، عفوا اللي دخلوا عندي، والمتتبعات الوفيات اللي هم يتبعوني نقول لهم شكرا على les commentaires اللي راكم تحطوهم. كانوا بعض البنات طلبوا مني ندير لهم فيديوهات على المكياج رمضان، نقول لهم ان شاء الله راح نحط لكم فيديوهات على المكياج، parce que رمضان كما تعرفوا 15 يوم الاولى ما فيهاش الخدمة. على هذيك راح ندير لكم les vidéos تاع مكياج، راح نستغل الوقت هذاك وندير لكم فيديوهات تاع المكياج. راح نديرو maquillage simple و maquillage chargé، يعني كل انواع المكياج. تقريبا راني كملت هنا، راني عند la mèche. السيدة هذه غبنتني parce que راهي تبوجي براسها بزاف. donc راح نقص la mèche، ما عنديش كيفاش نوريكم من الرول، من القدام كيفاش نقصها، parce que الا درت التليفون القدام بيصور راح يبان وجهها في الفيديو. كما راكم تشوفوا جبت la mèche الجهة ال côté à gauche، ومن بعد عاود à droite وقصيت. درك بعد ما كملت راح appliquer لها عفوا la couleur. درت لها numéro 6 في لوغيات، راح نوحد لها بها لون شعرها. علاش درت لها 6 البنات؟ parce que خاصها في رمضان ان شاء الله، في ايامات العيد خاصها تعاود دير les mèches. على هذيك دركت لها شيب وحدت لها لون الشعر، قلعت لها هذاك ال marron، هذاك شعرها كما راكم تشوفوا راه مخلط اسود مع ال marron مع الشيب، ثلاثة تاع les couleurs راهم فيه. راح نوحدوا لها لون شعرها، نعطوه couleur واحد، ترجع لنا la base تقريبا كانها naturelle، باش في رمضان ان شاء الله ندير لها عليها les mèches. كما راكم تشوفوا هنا استعملت لها علبة واحدة في numéro 6. Appliquer خصلة رقاق، نسيباريهم ون appliquer عليهم. بعد ما نكمل طبعا راح نخليها تحت ال casque مدة 20 دقيقة او نص ساعة، اللي يكون فيها شيب بزاف خليها نص ساعة ولا فايت ولا 45 دقيقة. كيما هذه خليتها même pas نص ساعة، من بعد غسلت لها. واللي ما تنجمش séchoir bien sûr نغطوه لها بورق الالومنيوم ونسخنوه لها شوية بالسيشوار. لازم نسخنوه باه la couleur تخرج parce que راه البرد. الا كان صيف ما تستاهلش باه نسخنو لها شعرها parce que الحمان وراح تخرج la couleur facilement. هنا تقريبا راني كملت، راني في نص الراس. دائما كي نبغوا نقصوا ولا نبغوا نديروا la couleur دائما نبدو من الخلف. علاه؟ Parce que القدام كي نبدو عن الجهة القداميه هذيك سخونة تخرج بالخف هكا من عند ربي هكا، سوا صبيغة سوا la mèche les mèches عفوا. كون نبدو نطلوها من قدام appliquer من قدام راح تخرج لنا بالخف، يعني الجهة الخلفية راح تقعد ما تخرج والجهة الامامية راح تخرج. البنات ما تنسوش تبارطاجيو الفيديو مع حباباتكم، وما تنساونيش ب les j'aime. راكم تتفرجوا les vidéos ما كنتش ديروا les j'aime بزاف، مشاهدات راهي قليله بالبزاف. ماذا بكم تبارطاجيو الفيديو باه يوصل لاكبر عدد من المشاهدين ويستفادوا منها اكبر عدد من النساء. كاين بعض البنات ما عندهمش باش يروحوا يدوروا، باش يروحوا يستاجوا يدوروا formation، يتعلموا من les vidéos هادو. وكاين اللي يسكنوا في مناطق ريفيه او بعاد على في المنطقة اللي يسكنوا فيها ما فيهاش la coiffeuse، يعني تنجم تخدمها وحدها، ماهيش حاجة صعيبة. هي القص لازم la coiffeuse، ما تنجمش تقصها وحدها. تكذب عليكم باش تقول لكم نقص شعري وحدي في الدار، parce que انا la coiffeuse وما نجمش نمقص شعري. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، نشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله، وتصوموا بالصحة والعافية ان شاء الله، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and